أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل وسوء الكبر.
ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم
وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم
وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا هو وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من كسل والسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر.